لو انت شخص تحب تتابع الافلام والمسلسلات الخياليه 100% راح يكون سمعت عن نظريه اسمها العالم الموازي او الكون الموازي، او حتى في ناس تقول عنها تعدد الاكوان. الشيء هذا له مسميات كثيره، ولكن الاساس نفسه، والاساس هذا يقول بانه يوجد عوالم ثانيه غير العالم اللي احنا قاعدين نعيش فيه. يعني حاليا في كره ارضيه في غير مكان، وموجود توبز ثاني ممكن قاعد ينزل لهم فيديوهات مختلفه عن الفيديوهات اللي انا نزلتها. تكييف سيارات جديدة زي ما تعودنا. اليوم عندنا الرج روفر. هي تعال. أعرف إن الموضوع ممكن يجيب لك الصداع، ولكن صدقني بعد ما تتابع هذا الفيديو للأخير وتسمع القصة الحقيقية اللي صارت بالفعل قبل كم سنة راح تفهمك. فبدون ما نطول خلونا نبدأ بقصة اليوم. بطلة قصتنا لليوم اسمها لارينا غارسيا غوردو. للأمانة قعدت تقريبا 14 دقيقة اتدرب على اسمها قبل اصور الحلقة. لارينا خويتنا هذه يا اخوان كانت سيدة اعمال مثقفة جدا زي طبعا، وكانت من اسبانيا. في سنة 2008 خويتنا هذه كان عمرها 41 سنة، وفي هذه السنة بالتحديد صار لها حادثة غريبة جدا اطلقت عليها اسم دي جمب، القفزة. ماني فاهم وش السالفة بالضبط. في ليلة من ليالي شهر مارس عام 2008 لارينا خويتنا كانت قاعدة في البيت في الليل مروقة على الاخر، قاعد تتابع حلقة جديدة من توبز جيمنج، ومنصدمة انه كيف عبد الله قاعد ينزل مقاطع في قناة الجيمنج كثير. الزبدة انها خلصت ليلتها هذه وقررت انها تروح تنام. اول ما صحت من النوم اكتشفت انه الغطاء اللي هي متغطيه فيه كان مختلف عن الغطاء اللي معاها الليله الماضيه، يعني الغطاء تغير. مو بس هذا الشيء الغريب الوحيد اللي لاحظته، حتى ملابسها اللي كانت لابستها كانت مختلفه عن الملابس اللي نامت فيها امس. كانت مستغربه من كل الاشياء هذه الغريبه اللي قاعده تلاحظها، ولكن قالت يمكنني تعبانه ولا نسيت وش الغطاء اللي حطيته امس ولا الملابس اللي لبستها. مو مشكله يا عمي عادي تصير، خلوني اشوف بس الساعه كم. اوه شت، تاخرت عن الدوام. وبالفعل يا اخوان قامت خويتنا على طول من السرير، غيرت ملابسها على السريع وطلعت برا متجهه لسيارتها. وينها كانت صدمه ثانيه، سيارتها كانت موقفه في مكان غير المكان اللي وقفت فيه سيارتها امس. يهو ايش اللي قاعد يصير؟ ولكن بحكم انها كانت متاخره عن الشركه ودوامها قررت انها يا عمي تنسى كل شيء وتركب سيارتها وتنطلق مباشره للدوام. وصلت لارينا للدوام، ولكن مسلسل الصدمات ما هو راضي يوقف رب الكعب. اول ما دخلت الشركه وتوجهت لمكتبها تفاجأت بوجود شخص غريب قاعد في مكانها في المكتب، والعاده على طاوله مكتبها في لوحه مكتوب عليها اسمها، ولكن برضو مو اسمها اللي كان موجود على اللوحه اللي قاعد فيها هذا الشخص الغريب على الطاوله، كان مكتوب فيها اسمه. يهو ايش قاعد يصير؟ كيف كل الاشياء هذه تغيرت خلال ليله واحده بس؟ واصلا هل من جد الاشياء هذه فعلا تغيرت، ولا خويتنا ناسيه وما هي متذكره وما هي مستوعبه اللي قاعد يصير وياها؟ نزلت لارينا الى لوبي الشركه وفتحت اللابتوب اللي كان معاها ودخلت على موقع الشركه وبدت تبحث عن اسمها. اكتشفت ان اسمها فعلا موجود. اوكي الحمد لله، هذا مؤشر خير. ولكن اسمها كان موجود في قسم مختلف تماما عن القسم اللي هي المفروض تكون فيه. شيت. طيب ممكن ابو عابد البنت جديده على الشركه وكانت تداوم في مكان وطلع مكانها واحد ثاني بالغلط. لارينا صار لها اكثر من 20 سنه تشتغل في هذه الشركه، يعني من سابع المستحيلات تكون ناسيه مكان شغلها ولا منصبها في هذه الشركه. الصداع اللي كانت تمر فيه خويتنا مو طبيعي، فاتصلت بالشركه وقالت لهم الو انا مريضه ما اقدر اجي الدوام اليوم. قفلت الخط بعدها وتوجهت الكوفي علشان تريح شوي وتبدا تستوعب المصايب اللي قاعده تصير وياها. لحسن الحظ انه الكافي اللي هي راحت له كان موجود زي ما هو، زي ما هي متذكرته ولا في اي شيء متغير فيه. وهنا لارينا ارتاحت ودخلت الكافي وقالت للي تشتغل لو سمحتي اعطيني طلبي المعتاد. الموظفه رحبت فيها وقالت لها تمام اقعدي وبجيب لك طلبك الان. لارينا خويتنا هنا انبسطت، قالت والله اني شكلي ملخبطه قبل شوي. الموظفه نفسها موجوده والكافي هذا موجود وطلب المعتاد قاعد يتحضر، اني لسه بخير. ولكن للاسف فرحتها ما دامت يا اخوان. الموظفه جابت لها طلبها المعتاد، ولكن لارينا اول ما شافت الطلب قالت لها يا اختي بس هذا مو الطلب حقي، وين طلب المعتاد؟ بلا استهبال. ردت عليها الموظفه وقالت معليش بس ماني فاهم، انت كل يوم تجينا وتطلبين نفس هذا الطلب؟ لا هنا مسخره. الوضع كارثي يا اخوان. خويتنا صارت تشك في نفسها، صارت تقول هل انا لارينا من جد؟ يا عمي انا مين وانا وين وايش اللي قاعد يصير؟ قررت وقتها لارينا انها تصير ذكيه وتطلع الاي دي من محفظتها علشان تتاكد من هويتها. والله بالفعل يا اخوان طلعت الاي دي، قرت الاي دي، ولحسن الحظ ان معلوماتها الشخصيه صحيحه زي ما هي متذكرتها. ولكن لارينا وقتها لاحظت شيء غريب، بطاقه الشركه اللي كانت موجوده في محفظتها كان لونها مختلف عن اللون اللي هي متعود عليه. لا صاير شيء وانا لازم احط حد للمهزله اللي قاعد تصير. توجهت لارينا للمستشفى وقررت وقتها انها تفحص حالها وتشوف هل مثلا كانت شاربه شيء طير عقلها وخلاها تنسى الذاكره ولا تتخيل كل هذه الاشياء. ولكن بعد ما كشف عنها الطبيب طلع دمها صافي، ما في ولا شيء ممكن يخلي عقلها يطير.
هي راحت المستشفى علشان تطمن ويقولون لها والله انت شربتي حاجه امس خلت كل الاشياء هذه الغريبه تصير وياك، فتطمني ان شاء الله بس يروح هذا الشيء من راسك كل الامور بتصير بخير. ولكن انصدمت يوم الطبيب قال لها انت سليمه. شيء غريب. اتجهت لرينا بعد الطبيب الى بيتها، وهي بالطريق للبيت فتحت جوجل وبدت تبحث عن تفسير منطقي للشيء اللي قاعد يصير وياها، وهنا بدت تقرا عن العالم الموازي، وعرفت انها على الاغلب انتقلت بطريقه ما الى عالم موازي اخر، لانه من سابع المستحيلات يكون في تفسير ثاني للاشياء الغريبه اللي قاعده تصير وياها غير هذا التفسير. واللي اكد هذا الشيء يا اخوان انه اول ما وصلت خويتنا لبيتها شافت حبيبها اللي تركته قبل 7 سنوات موجود مرسبن في البيت، والشخص اللي كانت خويتنا مرتبطه فيه في العالم الحقيقي ما هو موجود بالبيت. حبيبها اللي تركته قبل 7 سنوات وهو اللي موجود. خويتنا هنا انجنت وما لومها، دخلت الغرفه وبدت تتنبش بين الاغراض وانجنت زياده، لانه الاغراض اللي موجوده كلها اغراض الشخص اللي مرتبطه حاليا فيه في العالم الحقيقي، بس الشخص اللي مرتبطه فيه ما هو موجود، مختفي. اللي موجود حاليا هو حبيبها اللي تركته قبل 7 سنوات. رفعت جوالها مباشره وقررت انها تتصل بالشخص اللي مرتبطه فيه، واول ما دقت عليه هنا كانت الصدمه، الرقم مو مقفل ولا مثلا مشغول، الرقم خارج الخدمه. Hello, I'm sorry, but the person you called is not available. Please leave your message after the tone. طلعت مباشرة من البيت وراحت عينت لها محقق خاص علشان يبحث عن الشخص اللي هي مرتبطة فيه بعالمها الحقيقي. قعدت مع المحقق واعطته اسمه وملامحه كل تفاصيله، وبالفعل راح المحقق سوى تحريات على السريع، رجع لخويتنا بعد كم يوم وقال لها انه ما هي بني ادمي بالاسم والمواصفات اللي انت اعطيتيني اياها ابدا. باختصار الشخص اللي انت قاعدة تبحثين عنه ما هو موجود ابدا. قول انك تمزح يا محقق، قول انك يوتيوبر وهذا مقلب. اختي مقلب ايش؟ ما امون عليك علشان نمزح المزح هذا، قاعد اتكلم معك من جد. الشخص اللي قاعد تبحثين عنه ما هو موجود ابدا. صدمات لرينا يا اخوان ما هي قادرة توقف. هنا قالت خلاص انا بروح البيت اهلي، توني اتذكر يا شيخ انه اختي مسوية عملية بكتفها، فبروح للبيت اطمن واسأل عليها وانسى كل الاشياء الغبية والغريبة اللي صارت معي اليوم. والله بالفعل وصلت لبيت اهلها وقابلت اختها وقالت لها ها طمنينا كيف كانت العملية. اختها ردت عليها وقالت مجنون انت ولا ايش؟ اي عملية؟ ما فيني شيء علشان اسوي عملية. لرينا وقتها يا اخوان قاعدة تطالع باختها كذا في موسيقى دراما او حزينة قاعد تشتغل براسها. مجنون انت ولا ايش؟ اي عملية؟ ما فيني شيء علشان اسوي عملية. لرينا بعد كذا يا اخوان راحت لطبيب نفسي على امل انه يلاقي لها حل او يفسر الاشياء الغريبه اللي قاعده تمر فيها، ولكن الطبيب قال لها انت سليمه 100%، وعلى الاغلب الاشياء اللي قاعده تصير معاك هي مجرد هلاوس نتيجه تعب وارهاق. طبعا لرينا كانت رافضه الفكره هذه تماما، لان في حياتها كلها ما مرضت ولا مرض نفسي ولا صار معاها اي هلاوس بحياتها، وبرضه متاكده من كل الاشياء اللي هي كانت متذكرتها. ممكن نقول انها نعم هلوست في مكان صف السياره بخصوص ملابسها اللي صحت من النوم لقيتها مختلفه، نقول برضو انها نست، بس مو معقول الاشياء اللي بعدها كل شيء صار معاها بعدها ما له تفسير. لرينا وقتها يا اخوان او زي ما تحب تسمي نفسها لوسي نشرت قصتها على مدونتها الشخصيه في تاريخ 16 يوليو 2008، وكان في المدونه هذه تطلب المساعده وتقول اي شخص يقدر يساعدني ارجع على عالمي الحقيقي بليز تواصل معي. المدونة وقتها انتشرت وكثير من الناس تفاعلوا معاها وبدوا يحكون تجاربهم وانهم مروا بتجارب مشابهة للتجربة اللي هي قاعدة تمر فيها. كثير من الناس كانوا مصدقين قصتها وكانوا من جد قاعدين يحاولون يساعدون، ولكن اللي يزيد الموضوع التعقيد اكثر انه مدونتها اللي نشرت فيها قصتها هذه انحذفت بعد فترة وانقطعت اخبار خويتنا بشكل نهائي. يا ساتر. هل برايكم يا اخوان انه لرينا او خويتنا اللي تسمي نفسها لوسي رجعت لعالمها الحقيقي وبعد ما رجعت قررت انها تحذف هذه المدونه، ولا ايش تتوقعون برايكم صار وياها بالضبط؟ علموني تحت في الكومنتات واشوفكم ان شاء الله على خير بالفيديو الجاي.